prise en considération في هذا المجال ديال 50% في هذا المجال اللي اختنا هنا هي une erreur هنا هي un problème هنا غنطيحوا في واحد الخطا ديال l'analyse qui a été encore faussé. Donc la solution c'est quoi? La solution هو غنخدموا مثلا بلي ديسيل ولا لي سنتيل. شنو هما لي ديسيل؟ Je vais effacer. ما غنخدمش بلي كوارتيل. لي كوارتيل ان كار لو كار جاي من كار. alors كنقسم لا سيري الارباع فهمتي؟ عندك الربع الاول اللي هو كيو 1 الربع الثاني كيعطينا لا ميديان الربع الثالث كيعطينا كيو 3 سي بون. دابا غنقسمها ل 10 لي ديسيل غنقسمها على 10 جي فاس. نقسمها على 10. alors la série نقسمها على 10 c'est-à-dire عندي مثلا مين وعندي اش عندي ماكس نقسمها على 10 دونك غيكون عندي دي 1 دي 2 اكسيتيرا وغيكون عندي دي 9 مثلا دي 9 ودي 1 واش فهمت على 10 1 2 غيكون عندي 10 ديال القطع 1 2 3 4 5 6 10 لا سيري قسمتها على 10 سي بحال قلتي قسمت هذيك الدائره على 10 ديال المجالات في العوض ما نقسمها على 4 في الاول قسمتها على 4 سي بون وما كناخذ شي حد لتحت وواحد للفوق دونك كيمشي هي 50% ديال لا سيري. دابا غنقسمها على 10 يعني هنا غيكون عندي شحال ديال لي دوني غيكون عندي 10% ديال لي دوني وكبر من هاد الدي ان شحال غيكون لو ريست 90% ديال لي دوني. دونك نفس الطريقه ديال لي كوارتيل اش غيتبدل ثاني هنا هو لو رون. شحال غيكون لو رون هنايا n sur 10 très bien n sur 10 نفس لا فورمول اكسيتيرا sauf le rond غيولي n sur 10. هنا شحال عندي قل من دي 9 وشحال عندي كبار ها لا شحال كبار ديال لي دوني هنا 10% وشحال صغار 90% ديال لي دوني باردون هنا و لو رون 9 n sur 10 لو رون هو 9 n sur 10 très bien. سي بون واش غنحسب دابا الانترفال اونتر كوا اي كوا؟ الانترفال انا لوبجيكتيف ماشي نحسب دي 1 دي 9 هو لا ديفيرونس بيناتهم دي 9 موان دي 1 هو الانترفال انترديسيل. سي بون هادو بحال لي كوارتيل غيتحسبوا على لافونتاج ديال هذا شنو هو؟ لاحظوا شحال ديال لي دوني كي نون با ايتي بريز اون كونسيديراسيون لي طوندو عندي 10 و10 غير 20% ديال لي دوني اللي ما تخادش بعين الاعتبار. alors que في لي كوارتيل شحال ما قلنا ديال لي دوني ما تخادوش la moitié de la population n'a pas été prise en considération. Il y a seulement 20% de la population qui ne sera pas prise en considération. Donc là, باش كوريجي داك البروبليم اللي كيكون عندي في لي كوارتيل كاين اللي هادو كيتسموا لي ديسيل هادو لي ديسيل. دونك كنحسب لو بروميير ديسيل وكنحسب لو ديرنيير ديسيل ولا ديفيرونس بيناتهم كتعطيني الانترفال انترديسيل ياك. كاين طريقه اخرى لي سنتيل. لي سنتيل كنقسم على 100 فهمتوني دابا صافي غير فهمتوني. لي سنتيل غادي يكون مثلا غنحسبهاش سي ا وغنحسبهاش سي 99 شحال سي ا شحال تحت منه 1% شحال فوق منه 99% سي 99 شحال تحت منه 99% سي 99 شحال ديال لي دوني تحت منه 99 شحال فوق منه 1% شحال ديال لي دوني سون با بريز اون كونسيديراسيون 2% 1% اللي قل من سي 1 لان غنحسب سي 99 ناقص الانترفال انترسنتيل غيكون سي 99 ناقص اش سي 1. شحال لو رون ديال هذا؟ لو رون ديال هذا هو 1 على 100 شحال لو رون ديال هذا 99 على 100 C'est bon, on a faqat 2% des données qui ne seront pas prises en
كونسيديراسيون. هذا زوين هذا، وني اتونسيون حتى هادو فيهم مشاكل. علاش؟ لانه وحدك كتقرب لي فالور، كتقرب للماكس المين، واخا تزيد في لي دوني ما حتى يكون عندك لو ريسك انك طيح دي فالور كوم ابيرونس، طيح في ليكسيبسيونيل. سي بون الا كانوا لي دوني غروبي. سي بون دونك خاصك تختار ضروري، يعني خاص تشوف انت في لا سيري ستاتيستيك بحال هادي. راه نورمالمون سي اون سيري غروبي، ما نحتاجش نبقى نحسب لي سنتيم ونحسب هذا سميتو. سي لا بليبار ديال لي دوني عندي هنا، لا بليبار ديال لي دوني كاينين هنا تقريبا كاع اونتر 15 و 30، ما بين 30 و 60 يلاه 5 بيرسون. سي دونك هنا بارفوا ا فورس دو فولوار كوريجي هذاك لو بروبليم كتصدق طيح ثاني في لو بروبليم. سي بون سي بوركوا هنا دونك كاين بزاف ديال لي زانديكاتور. ما غاديش نحبسو ثاني هنا في الانترفال، هاد لي زانترفال انتر كوارتيل انتر ديسيل وانتر سنتيل. كنشوفوا دوطر، غنشوفوا ليكار ابسوليو مويان، غنشوفوا ليكار تيب، وغنشوفوا لو كوفيسيون دو فارياسيون. هادو ثلاثه انديكاتور اللي غنشوفوهم بيان سور من بعد. سي بون c'est clair? Est-ce que vous avez des questions? Hein? Pour les... Hein? فاش؟ فهادو واش لي كوارتيل على حسب اللي عطيتكم انا، واش لي كوارتيل ولا لي سنتيل ولا لي ديسيل. انا اللي تنحدد لكم. راه هو في الواقع انت خصك تشوف اش من وحده اللي ميو. الا لقيتي كي 3 و كي 1 بعاد، لان كي 3 ايماجيني الا عندك بزاف ديال لي دوني اللي قل من كي 3 و كي 1، وهذوك لي دوني بعاد على لي دوني ديال لا سيري بزاف، tu dois لي هنا ماشي مشكل. نقولوا حنا دوك دي دوني كي سون ابيرونت، وإلا كانوا قراب وحيدتيهم هنا فاش كيكون المشكل. سي بون الا كانوا بعاد حيدتيهم ماشي مشكل، ولكن الا كانوا قراب وتحيدوا 50% ديال ديك لا بوبولاسيون قريبه هي نورمالمون وتحيدات، هنا تيولي عندنا ان بروبليم. سي بون هنا خاصك دير لي ديسيل ولا لي سنتيل اكسيتيرا. ولكن هو نورمالمون بور لا ديسبيرسيون خاصك تحسب بزاف ديال لي زانديكاتور. يعني ما غاديش تحسب لي طوندو وتوقف، تحسب لي طوندو، تحسب الانترفال انتر كوارتيل، تحسب الانترفال انتر ديسيل. سي بون تحسب هاد لي زوتر انديكاتور اللي غنشوفوا لي كار ابسوليو مويان، لي كار تيب بزاف، لي كار تيب اللي كنخدموا به بلا ديسبيرسيون بزاف، ولا لو كوفيسيون دو فارياسيون في واحد الحاله راح نشوفوهم. سي بون باش تكون عندك، باش تكتمل عندك اش الصوره. بحال الطبيب اللي كتمشي عند ميدسان بارفوا كيقد يعطيك تحليله وحده، ولكن بارفوا تحليله وحده غير كافيه، تيطلب منك اش توت ان بيلون، كيقول لك يعطيك بزاف ديال تاع العلاج باش تكتمل عنده الصوره. الا خد هو لا ديسيزيون على تحليله وحده قد لا ديسيزيون تكون خاطئه، لانه ما كملش الصوره كامله. لا فوتو ما شافاش، ما شافش كلشي، شافها واحد الجانب بوتيتر. دونك سي لا ميم شوز، بارفوا خصك تشوفها واحد الجانب، خصك تشوف الجوانب كلها. دونك باش تدور انت بلا سيري كامله، دونك بارفوا tu dois calculer بزاف ديال لي زانديكاتور، ماشي واحد لانديكاتور. شي علاش في الستاتيستيك بارفوا كنحسبوا بزاف في الدرس، غنشوفوا بزاف في العوض ما نحسبوها واحد. سي بون غتاخذ واحد الورقه، تاخذ واحد الورقه وغادي يلاه ما كتشوفوا فيها. خذوا واحد الورقه ديروا كونترول نيميرو 1 اليزي، وغتحسبوا لي هاد لا سيري ستاتيستيك، غتحسبوا لي الانترفال انترديسيل. يلا اليزي l'intervalle interdicile. Combien de temps vous avez? شحال ساعه؟ نص ساعه. غتحسبوا لي الانترفال انترديسيل والانترفال انترسنتيل.